السلام عليكم، كيف نتوما البنات؟ بخير، مزيانين، صحة، لاباس؟ نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كتشوفوا هذا la vidéo نتوما في احسن الاحوال ديالكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، خاصة هذا الفيديو مصور من الطبيعة ديال الشمال. نتمنى يعجبكم. دوزنا نهار في البادية ديال نوينواش بالفطور ديالو البلدي، بالغدا ديالو، بسايكوك، بالخبز على العواد، بكل شيء تبارك الله. افتقدنا هاد الاجواء مده طويلة طويله. انا بعد ما مشيت للباديه ديال الباديه، لا اي باديه، ماشي غير يعني العروبيه، البادية ما مشيتش. هاد الفطور هذا كيف ما وصلنا تبارك الله كانوا نزلوا لنا فطور في دار الضيافة ديال ناديه، اذا كتسمعوا بها في نوينوش. هذه الطبيعة الخلابه. من بعد ديك الفطور الغزال خرجنا عملنا واحد la marche طويلة تبارك الله، واحد ساعة ونص اللي تمشينا فيها، ما شاء الله كيف كانت غزاله مع الطبيعة والهواء، ديك الهواء، ديك النسمه ديال الطبيعه. والله لما ما شاء الله ما سخيناش نجيو، ما سخيناش نرجعوا من صداع المدينة والحرارة ديال المدينه. هي صراحة تما كان شوية د الحرارة، وخاصة بالنهار، حق ملي بدا العشية كتوصل بدا كيبرد الجو، وديك النسمه ديال الجبل، النسمه ديال الجبل، الجبل ماشي الجبن، الجبل ديال المهم الباديه. عجبني النهار بزاف بزاف، وقلت راه نصور لكم شوية من هاد الاجواء الغزالة ومناظر الخلابه، وخاصة من بعد ملي طاح الشتاء ودنيا غزاله وزيانت وخضارت. المهم مول البحر ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، حيت حنا جينا في واحد القمه ديال عالية، واحد الدنيا عالية غزاله. كيبان التصوير ديالو بعيد بعيد البحر، ولكن الهواء البحر كان كيوصلنا. سمحوا لي بزاف على التصوير، التصوير كان شوية يدي كيتحرك، مرة كنقلب هيدا مرة كنقلب هيدا، مع كنا طالعين في واحد الجبل وعييت والله الا. كنتمنى ما تطوفوش بهذا التصوير اللي صورت لكم، غير سمحوا لي. المهم اني اي حاجة كنحاول نبارطاجيها معكم، كيف دوزت النهار، شنو عملت، شنو اي حاجة. نتمنى الفيديو يعجبكم، خاصة في الطبيعة الغزالة. سكوت سكات سكات، بعد واحد السكات اللي يجيب لك غير النعاس، وتقول واحد يومين متصلة ما نعليش راسي، بقى غير ناعسه. ماشي هنايا فحال المدينة، انتم كتسمعوا، ما عرفتش واش كيوصلكم الصوت ولا لا، صداع الطوموبيلات، عرفتي سكننا المخ ديالنا. المهم حق هذا النهار هذا سكات، السكنة والهدانه، الحس ديال صداع شي طوموبيل ولا شي حاجة ما كايناش، ما دايراش. تمنيت لو كنت تما واحد اليومين ولا 3 ايام اللي الانسان يرتاح vraiment ويرتاح مزيان. هنايا من بعد هاد la marche الطويلة العريضة اللي تهتكنا فيها مزيان، جابوا لنا سكسو، سيكوك. سيكو كاع ما عرفتش شنو كيقولوا له، كسكسو باللبن، كسكسو باللبن اللي كان بارد والحليب طبيعي، تحلب بقرة في ساعته ونزل كيتشرى في ساعته. وهنايا من بعد السكسو جا الغداء. الغداء عرفتي اللي هو الجبل كيفاش كيعمل الجوع، كتاكل تقول لا انا ما كليتش، شكون اللي قال لكم كليت؟ انا ما كليتش. كتاكل وتكذب راسك. ايوا تبارك الله على عاوتاني على هاد شنو كيقولوا لها ديك القصعه، قصريه، القصعه ديال تبارك الله بهاد الجداد والفريتو والبيضات وداكشي على حقه وطريقه تبارك الله ما شاء الله. من بعد الشلاضه وهاد الخضرة كاملة طبيعية، د الغرسه ديالهم داكشي كله طبيعي. صافي. وهنايا العشية وما ادراك ما العشية، واحد تبارد واحد تبارد، وديك المنظر ديال البحر وهاد الخضوره ما شاء الله. الصراحة تمنيت لو كنتو تمشيو تشوفوا هاد المنظر عن قرب. هيدا يعني هاد البادية هادي اسمها نوينوش في جهة طنجه. هاد الدار هادي كيقولوا لها الدار الضيافة ديال ناديه، تبارك الله داكشي عندها غزال وطبيعي، وديك الساعة كيتعدل لك كلشي حداك ما شاء الله، زعما تبارك الله عليها. واذا شافت هاد الفيديو هذا كنقدم لها تحية كبيرة وشكرا لك على داك النهار الغزال اللي دوزنا معاك. اذا وصلتوا تنهاد اللقطة هذه، تنهاد ال finale ديال هاد الفيديو، نتمنى اللي ماشي مشترك لي في القناة يشترك في القناة ديالكم، غترجع ماشي ديالي. وواحد ال commentaire، خلي لك شي commentaire محفز، شكرا لكم بزاف. و like باش الفيديو يتشاف، وشكرا لكم بزاف. والى فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي الحبيب.